عبور شو تسوي؟ يلا حلو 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 حلو. هذا حليب من دبي، هذا الحليب من دبي. حليب منين؟ من دبي هذا 5000. علموك؟ اي، 5000 هذا. يا شباب، بربع هذا. اي ساعة ربع، انا من دبي جبته. عبور طبعا جا من الصبح شباب، يوم عنده عطله، باكر دوام. اي، بس احتفالية باكر. احتفالية مال ليش؟ مال امام مهدي عجل الله فرجه باكر؟ ايه. والله ما ادري عبور، والله احنا حسابنا ال51 راح، نسيت الرمز ماله وراح. والله اذا طب قبل رمضان هذا الحساب 51، وحق الله اجيب لك هديه. يلا. قلت شباب، طبوا قبل رمضان 50. قلت بس دوس الزائد هيك وال like. بس زائد ولا؟ ما ادري هم يسوون عادة نشر، والله ما اعرف، ما اعرف، انا بس اعرف بالتيك توك. تيك توك والله كتبونا بالتعليقات يعني متابعني. يعرفون شباب بعد 50. عبوري، جبت لك شغله الرمضان، هذا التمر اتحداكم تعرفونه، انا شايل القلاف ماله. خذ لك والله وحده وذوقها، خلي يشوفونها المتابعين، حلوة. طيبة. كلش طيبه. اي، طيبة هاي. هاي برمضان، هذا يفيدكم برمضان، كلش حلو. معقولة؟ الله عليك، طيبة لو مو طيبة؟ طبعا. يلا يلا عبور، هذا كلهن تشتغلهن عليك انت. وين السالفة؟ اي، اذا كتبوا لي المتابعين ساعد عبور اساعدك، اذا يقولون لا لا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شو اسوي الكيلو عندك؟ يلا عبور بسرعه، يلا يلا، ورانا شغل بعد، جاي يسخد انت عبور، يلا. شباب، جبت لكم سحبات كلش حلوه، لحد يعيب على المحل، ترى هذا كرفان مو يعني هذا محلنا كان قبل شوية احلى. باعوا هاي السحبات وهاي السحبات وهاي النوعية، وباعوا شوفوا هاي الحلاوة شلون حلوة. جاكم رمضان، شكو شي قدامكم تشتهونه تظلون برمضان. وجبت لكم هذا الكاكاو الدبي، باعوا له باعوا له باعوا له باعوا شلون حلو، بطنه كاكاو هذا، ترى مو عبالكم. قبل شوية هذا بيش عندكم بسعره ايش قد يمكم هذا؟ باعوا له تمور، هذا كلش حلو، انا انصحكم جيبوا من عنده، فد شي يخبط. من هنا هيك هم نسوي لهم مقاطع فيديو كلش حلوات، شو تقول؟ ماشي؟ يدللون علينا المتابعين. هلا هلا ابو عبور، عمي عم اتحداكم تشتغلون نفس شغل عبوري، اتحداكم، وطلبونا بالتعليقات شنو التحديات تريدون يا عبوري، تريدون يغني لكم؟ يقول تحديات. قولوا تريدون تحديات. تريدون تحديات واغاني. هنا او يخلص ال vlog، اذا عجبكم خلي like ومتابعة، واحبكم، الله شاهد احبكم.